السلام عليكم مشاهدينا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ حنا جينا معكم اليوم حنايا هنايا، ولكن ان شاء الله غنسافروا بكم اليوم المغرب. توحشنا البلاد. ان شاء الله اليوم غنخدموا لكم وصفه مغربيه 100%، ما كيتلقاوها في حتى شي بلاد من غير المغرب. ومشهورين بها. نتمنى انكم تتابعوا معنا الفيديو حتى الاخير، باش تشوفوها ان شاء الله معنا. وهي خالتي معكم. السلام عليكم المتتبعين ديالنا، كي دايرين؟ بخير وعلى خير. كنتمنى تكونوكم بصحه جيده ان شاء الله نتوما ووليداتكم. اليوم اخواني اخواتي غادا نفواياجي معايا اليوم كل الدول العربيه وكل الدول الاوروبيه الى مدينه مراكش. جيت لكم بالطنجيه المراكشيه المشهوره في مراكش بهذه الوصفه ديال الطنجيه اللي غادا ندير معكم، نشارك معكم اليوم، وغدا نوريكم المقادير. تابعوني اخواني اخواتي في هاد الوصفه الجديده اللي غندير معكم هنا في فرنسا، وغدا نفواياجيكم بها لمراكش. عندي الطنجيه هي هذه اللي غدا نستعمل فيها هاد الوصفه. وحنا دابا كنتواجدوا عند هشام، عنده داك الفران ديالو زوين، هو اللي غادي نطيب لينا فيه الطنجيه. غدا ندير فيها هاد الكاس ديال الزعفران حر اللي رطبته في كاس تاع الماء. عندي هاد الحامضات سبيسيال ديال الطنجيه، هادو المعسلين، راه ماشي الحامض العادي اللي كنديرو. شوفوا العسل اللي كيخرج منها حيل سبيسيال ديال الطنجيه. عندي هاد الثومه غادا ندق النص والنص غادا نرميها صحيح. عندي كاس تاع الزيت، عندي معلقه ديال السمن حار، وعندي هاد الكمون اللي كيكون صاين، وعندي هاد اللحم ديال الملج. هذا هو اللي صحي اللي كيجي في الطنجيه، هاد اللحم خصو يكون ديال الملج. وغادي تتابعوني البنات والولاد فالشاف والشافات في هاد الوصفه. حتى غادا نقطع اللحم، غادا نقسمو شويه لان جاني كبير شويه على حسب الطنجيه، وغادا نرجع معاكم. بسم الله البنات، انا رجعت ندق معاكم. انا غادا ندق شويه الثومه نفرشخها لان بحال هكا باش راه عندنا واحد البرد البنات اليوم، غير سكتوا. سيبون انا غادا ندير لهم هكا. بسم الله، انا دابا غادا نبدا معكم البنات. انا غادا نلوح بسم الله هاد الملجات. ندير شويه الثومه بين الملج. نتمنى هاد الطنيجيه تهز ليا كلشي. انا نخوي شويه النص، النص ديال الزعفران. غادا ندير شويه ديال هاد الحامض، ما خصنيش نديرو كله، غادا ندير نص المواتي لتحت. ما ديروش الملح البنات لان هاد الطنجي هاد الحامض هذا راه مصبر فيه الملح. تبارك الله صلى على النبي. راه كرناه هزاتو كامل. هزاتو تبارك الله. هزاتو تبارك الله صلى على النبي. انا دابا غادا نزيد نكمل هاد، درت المواتي لتحت، غادا نكملو الزعفران كاس. هذا هو اللي غندير هاد الكاس د الماء لان هاد اللحم ديال الفو راه كيطلق الماء. عندي هاد الكاس ديال زيت العود،
غادا نزيد نكمل ديك الثومه. خصني نسيت حاجه. ما كاينش عندك هشام الكوريوند مدقوق، كويير دو كوريوند قزبر كان. غادا ندير هاد المعلقه ولا نديرو كله تاع السمن. ديري معلق كبير كاين غدير ولادي راه ما يبغوش بزاف، كيبغوش السمن. انا غنزيد هاد الحامضه لحقاش تبارك الله عندي اللحم موجود، وغادا نزيد هاد المعلق ديال ديال القزبر كامل. انا شكيت نزيد هذا، نزيد حتى شويه د الماء باسكو عندي شويه بزاف. شوفوا حنا دابا غادي نحزموا ليها الخيط. الطنجية المراكشية. غادي تتبعونا على هاد الوصفه حتى طيب، وغادي نرجعوا معكم. دابا غادي يديرها لينا هشام في الفران ديال العود، غادا طيب في الفران ديال العود ان شاء الله. غنديروا لها شويه د البابي د لامينيوم من الفوق. ديجا لي بيان سيغي. وي بيان سيغ مزيان. خويا تبعوا معكم الشيف عايشه جيسكا لافا. Salam alaikum la famille, donc voilà, pendant que la maman a préparé le tangia avec Saïda, moi j'ai préparé le four, donc thermomètre à peu près 250 degrés, on l'a préparé tout doucement, donc on va mettre le tangia à 250 degrés et tout doucement je remonterai s'il faut, je remettrai du bois pour... voilà. J'ai mis mon système à l'intérieur pour pouvoir l'incliner tout doucement. Donc voilà. On va aller chercher la tangia et on va la faire cuire tout doucement, tranquillement. Allez, à tout de suite. Donc les amis, c'est le moment d'intégrer le tangia. Tranquillement. Donc les amis, on a mis la tangia à l'intérieur, on l'a incliné volontairement, voilà. Donc là comme j'ai ouvert la porte, c'est redescendu à 150, on va fermer. Voilà. On va juste baisser un peu la fumée. Donc voilà, ça va remonter tout doucement, s'il faut je remettrai du bois tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure pour le résultat de la tangia. Salam. Donc la famille, les amis, j'ai remis un petit peu de bois et j'ai redressé la tangia tranquillement, voilà. J'ai remis un peu de bois pour que ça chauffe un peu plus. Fait tourner, monter tout doucement à des étapes de température. Là. Donc je referme. Allez,
et je vous fais voir ça tout à l'heure. مشاهدينا حنا رجعنا معاكم. اللي طابت لينا الطنجيه ديالنا عند هشام، طابت وجاب دابا هشام وجبناها للدار. غادي نوريوها لكم كيفاش جات. هشام ها هي الطنجيه ديالنا، بقات فيها غير الزويته. وعلى الطنجيه مرحبا بكم معنا، راكم في مراكش اليوم. فيها غير هذيك الزويته العود وهذاك اللي ملي كيطلق هاد المخ ديال اللحم. شفتوا كيفاش تنصلات اللحم تبارك الله، تنصل من العظام ديالو. اللحم ديال الملج واعر زوين بزاف. والفران ديال هشام برافو تا هو واعر وزوين. ما نقولش لكم واحد الريحه طالعه من النار. حنا باركين في جمع الفناق ديال الفرنات. شي جات واعره بزاف. شوفوا اللحم ديالها كيفاش جا رطاب. الفرشات غتجربي سعيده واش داكشي. شوفوا هاد العظومه كيفاش تنصلوا من اللحم وجات في النار. هشام جرب هشام غادي يجرب ليا. شاف هشام il va goûter et va dire la réponse. ديجا الريحه طالعه كتدوخ. صح واعره. ديجا الريحه طالعه كتدوخ. de la viande. كيفاش نصل منها العظام. من العظام. دوق لينا الكو. ديجا الريحه كتهضر بلا كو بلا ما يذوق. ساهله جات. شوفوا كيفاش اللحم ديالها جا زوين الصراحه. صرعتها هاد الطنجيه والفران جا اللحم زاد ديالها. شوفوا كيفاش داير وريحه الكمون والحمض مصير والزعفران الحر والسمن. جات زوينه زعما نقولوا راه بحال ديال الفرنات. شي بحال اللي كيديروا لهي. شوفوا شحال جات زوينه. نتمنى ان الطنجيه اللي شاركنا معكم اليوم دارت معكم خالتي تعجبكم وتنال رضاكم، ونتمنى انكم تجربوها. غير ماشي بالضروره تتمشيو حتى لمراكش باش تاكلوا الطنجيه. هيا في الدار تقدروا تصايبوها. ونتمنى ان الفيديو يعجبكم، واللي شاف الفيديو ديالنا يخلي لنا تعاليق محفزه كما العاده، وخليوا لنا دي لايك وبارطاجيو الفيديو. واللي ما مابونيش معنا نتمنى انه يشارك معنا في القناه وفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديالنا. وشكرا بزاف على الوفاء ديالكم، وان شاء الله الى فيديو قادم باذن الله.